السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. من غدي سبايا داعش ويا الباب الخامس والثلاثين. نمت وأنا أقرأ بكثر ما تعمقت، وكان كأنه أقرأ رواية من روايات العشاق والحب، ويا كل كلمة كاتبة أروح الغير عالم، وكأنه أنا عايشة وياهم وأعيش أحداثهم، واللي مروا بي أبكي وأضحك وياهم. نمت وأنا كل شي يفتر براسي بسبب اللي قريته، وأحلم بيهم وأفكر اللي ورا الكلام الجاي شنو وشنو صار، الغزل والحب والكلام الفظيع. بعد الآراء كانت الكتاب مسموحة، وأثر دم وأثر نقاط، كانها قطرات ماي أو دموع. فزيت على صوت أمي وهي تصحيني الصبح حتى أقوم أصلي وأجهز نفسي للدوام، لأن سايق أبو كريم يجي ب7:30، ويا دوب أقدر ألحق من نوم ورا نومتي وجرجرته. أول ما فزيت فتحت التليفون ورمح داز رسايل. نايمة؟ ما أخ... ما أخذتي أمك حلوة لولا؟ ألو، تصبحين على خير. دزيت مسج: صباح الخير، شلون صبت؟ خليت تليفون على الشحن وخليته جاه حاجز لحد ما وصلت إلى بالقراءة، وقمت أصلي وأدعي الله يسهل أموري وتوفرني مجالات حياتي وينسيني اللي مريت فيه. ودعت نفسي اليوم أروح أفحص وآخذ أمي وياي. تأكد لأن تعبت أنا أشوف نظرات الشك بعيون أمي، ونظرات العار والنقص بعيون خواتي، ونظرات الشفتة بعيون أبوي. كل شي عشته كان اختبار جدا صعب، لو بيدي فلا أعيشه. ضقت المر والألم بكل تفاصيله، بس يقول أبو المثل: ما حد يحس بالجرح غير بس المنجرح، والضايق لوعته. بكل مرة ويا ما أخلص صلاتي وقرآني أغمض عيني وأصلي 3 مرات على محمد، ولا أبوس القرآن وأفتحه وأحسب على عدد الأيام. مثلا يوم الخميس أحسب 5 صفحات بأوراق القرآن وأقرأ الصفحة الخامسة، وهكذا أعتبرها مثل رسالة أبدأ بها يومي. هيك شعور ممكن غريب، بس أعتبر راحة، هم آخذ أجر وثواب بيها، وهم أعتبرها طاقة اللي تصبر. بيوم ما فتحت القرآن طبقت مثل كل مرة طلعت لي آية: من يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا. طمنت وراحة احتوتني، بس بست القرآن وحمدت الله على كل شي مرت بيه، وفعلا ما بعد كل الضيق فرج، وين كنت وين صرت. الله يفتح لنا أبواب بدون ما نحس. الله يرحمنا حتى لو كان اختبار صعب، ينقذنا وينطينا قوة رغم كل شي. والله أصفن بحالتي وضعي، أقول شلون جابهم علي، طلعني منهم، جاب حبب ورمح، شلون صار كل هذا؟ الحمد لله. وأنا كمت وأنا بأذن الصلاة، وصارت عيني على ماي بوعد شكلي قد حلو، وأنا جسمي مغطى تماما. صفنت ويا نفسي، حكيت: مو هسه قررتي تلبسين حجاب ولازم تكونين قد وتحترمي. هزيت راسي ونزعت الأزرة وقمت سبحت وبدلت وخليت مكياج خفيف ورفعت خصلتين من شعري والراسة، وأخذت نظارتي الشمسية ونزلت. وأنا أنزل ووصلتني البصمة بسرعة. صعدت غرفتي، نصيت الصوت، كان صوته: صباح الجمال، اليوم تجين اتصلي. رفعت الجهاز، اتصلت: ألو. جاوبت بتعب ونعسان. جاوب: أفتح فيديو أشوفك. أضحك: ليش؟ يلا يا ابني. ضحكت نفسي بالمراية، فتحت الكاميرا، ضحكني عيونه طامسة من النعاس. ضحك بي، ابتسم: لا تتأخرين علي؟ تمام. جيبي لي شي وياك؟ تمام. بوسيني. أضحك: احترم نفسك. يعني أحترمك؟ شنو يعني؟ والله ما أدري. غزل: يلا تعي بغلاوتي. أضحك: يلا باي باي. نزلت وأشوف أمي محضرة البيض والقمر وقاعدة تنتظري، بستها: صباح الخير. صباح العسل. صباح الخير ماما، تعي أكلي خاف يجي السايق. أي ماما، بس شوية لأن ما أشتهي. قعدتها لفت لي صمون العراقي وبيها الجبن، وتمسح مسح وتخلي عسل وتنطيها إلي. ابتسمت لأن أنا من طفلة ما غيرت عادتها. بستها: حيل آسفة يا روحي علي الصوت بوجهك، لا تحجين هيجي من الصباح. الله خير، هاج اكلي وعندي مصرف. عندك مصرف؟ اي عندي، اليوم الراتب ايش قد جو ايدك؟ خير من الله ما حسبت، لان عندك شغل الخياطة. هزيت راسي: ماما خليني اشتري لك كم قطعة ذهب تفيدك. لا ماما، ببالي مشروع زين، بس فدوة اروح لك سجلي سحبي لي منهن فد 25، وفدوة ماما عندنا
مرات تشتغل عاملة تنظيف، عندها أيتام ويا دوب تلحق. أريد من أرجع نطلع للسوق نشتري مواد غذائية، لأن على أبواب شهر رمضان وخطية مقطوعة في المرة. ليش ماما محتاجة؟ أنا أنطيك حبيبتي، وهاي مثل ما تريدين نطلع للسوق ونشتري. بارك الله بيك يا يمه. قرت عيني. لا يوم أريد من فلوسي أحبش. والله قامت وبديت آكل. اجت بيدها 25,000 انطيتها إياهن. وجا السايق بستها طلعت. أول ما وصلت لمحت السيارة ترمح، فاتت بالجراج. ذبنا السايق ونزلت، فتت من باب الطوارئ. اتفقدت جرحى، سلمت على البنات وبصمت رحت الغرفة، ذبيت ملابسي وقاعدين يسولفون. ليش ضايجين شكو. ريام هجوم بدياله ولحم صايرين. سحبت نفسي. اكو استشهاد 4 يا قوة من الحشد. هسه بدنا نلبس ونطلع. أكيد الطوارئ تنقلب قلب. ريام تعودنا عادي. عيني دمعت وأطرافي ثلجت. أريد ألزم القفل على مود أفتح الكبت. ما قدرت. جت شيماء. شبيش حبيبي؟ ماكو شي. أخذت القفل مني. قمت أفرك بيدي، فتحت الباب. شكرا. أخذت الكوت وطلعت بسرعة للحمام. واقفة قدام المراية وأضحك بيها. جمعت الدموع بعيني. قمت أرمش حيل حتى ما أبكي. دنقت بالقاع ووقعت بدموعي. رفعت راسي مسحتهم وقمت أهفي على وجهي. ضحكت ورفعت شعري بالقراصة. هسه تمام. طلعت وأنا بالكعب وأسمع اللي يحجون بالهجوم الصاير. فتت بالممر اللي بغرفة رمح. ضحكت يمه واحد. رجعت غرفتنا مع حد بيها. طالعين. دبيت الكعب ولبست الحذاء الرياضي وأشوف أيدي ترجف. يا الله صبر يا رب. أغمض عيني أذكر شكلهم. أفتح عيني أشوف رجفتي. أرجع أغمض أذكر منظر الجندي اللي نحروه. قمت على حيلي فزيت. قلبي يوجعني. قمت أفتر أضحك بالمراية وأرجع. وأنا أحكي شي مفهوم ما مفهوم بيني وبين نفسي. قاطع لي صوت التليفون بسرعة. أخذته وجاوبت سريع بارتباك. ألو رمح، شبيك شي؟ ها لا ماكو شي. رمح جا تعالي لي تعبان ايدي تأذيني. ريام هسه اشوف الدكتور. شلون ايش يقول؟ رمح شسوي بيه؟ اريدك انتي. ذبيت نفسي تمام. هسه سديت الخط. رحت للغرفة. اقتربت منها. دقيت الباب. صاح ما حد. فوتي. فتت الغرفة. ضحكت. واقف بس بالبجامة ومربت الجقارة يدخن قدام الشباك. هالدوخة يا معود. هالدخنة. ضحك بي. ابتسم. اضحك عادي يا بفوتي. تلعب النفس. شلون بتحمل الريحة؟ والله تلعب النفس يا ابو. رحت عليه رحت عليت المروحة وفتحت الباب الثاني مال الشباك. قاعد على السرير وبيده الجقارة. ضحكت بي وأنا متخوصرة. ترى ريحتها متنجرع. تجيب شو وفوق هذا مريض. رحت أخذتها ضمنها ورا ظهرها. راح جيبها لو طفيها خنقة. قوة متحملة الريحة. ضحك بيها. أخذيها. عف عيفها إلك. حطلع أنا. عفته معصب ومتنفسه. أريد أطلع. صاح لي تعاي ولش تعاي. ما سمعته. طلع برا وصاحني وأنا أبشي. عفته بس ماي وياك. رجع درت وجهي وكملت مشي. مالي خلق شي. دق جهاز الإنذار بسرعة. ركضت للطوارئ. رجفت رجلي. فتت الطوارئ. جاء صوت الصياح والبكي وصوت الزلم والأسعاف. نحن لا نهزم. صوت السيارات. طبوا قعد بالقاع وجهه دم. يبكي ياسر لأخويا ياسر. لزم اللي بصفه يقول له لك باكر ننزل وعقبال احنا مالتنا ياسر. اندفعت من كتفي وصوت الدكتور يصيح للأشعة بسرعة. أضحك. الدم ينقط بكل مكان. أنا نايم على السدية. اللي نايم على السدية واللي بطنه كله طالعة برا وبعده عايش ويدا يحس بكل شي. واللي مستشهد وبس جرحه بعده يصب. واللي شايل صاحبه المصاب وبعد يدور على مكان يخلي بيه آخر شي. قاعد بالقاع وحط راسه على رجلي ويصرخ خويا ساعدينا. اصبر خويا فدوى اروح لك. رحت له. رجله مقطوعة والدم اخذوه بكل مكان. امتلت القاع والدكاترة الممرضين ما يلحقون. وانا اريد اوقف ما اقدر. كل جسمي يرجف. نزلت دموعي بضعف. ذبيت اللاب كوت وغطيت رجله وأصيح الدكتور. ما حد يجاوبني. والطوارئ هوس انقلب قلب يضحك بي ونبكي سوا وما أعرف شنو أسوي. انمسح دماغي. حكى وياي بصوت فاقد ومبحوح راح يستشهد ضحكت بي وبكيت أكثر. يعيش. ركضت أريد أجيب
أجيب شاش وماكو مخلص، رجعت عليه وأبكي وقمت أعيط ساعدونه وما حد يجي. غمضت وضربت خدي ساعدونه، بكيت وصاح وياي أحد يساعدنا راح أموت، راح يموت ما أحسن غير أندفع الأبكر. رفعت راسي رمح بيدو الأبرة، رمح كورتيزون جرعتين، شق البنطلون بسرعة. مسحت دموعي تلطخ وجهي ووجه بالدم، ركضت على الميز جبت مقص وصاح بصوت كلش عالي سدية دبرولي لا أقلب الدنيا. بسرعة انجهرة انهوجوا، ركض واحد ماكو نوموا بالقاع صاح بيهم بعلو صوته أبرة مغذي بسرعة. ركضت انطيته أخذها وفتحها بحلقه، خلها بسرعة يحكي بأعصاب وإيده لازم الأوبرا وأرجف ما عنده وريد. عندهم أكستارد 30 ملم عدنا. ركض يجيبيه أحصره من زنده قوي. ركضت جبت الأداة بس بين ما رحت الدواء رجعت شفت الدكتور يمه ورمح واقف متخصر ايد وحدة يضحك علي وعينه ناطة لقصته وضحك بي الشغل اللي انطيتها له. الفاهية بعد وقت حكت ويا الدكتور منو شد الكانونة. أنا رفعت راسي الرمح يضحك بي يتركز عاشت إيدك وهاي الأبرة شنو؟ كورتيزول التهابات وأثر الغم متصل. الدكتور يعقم الجرح ويجاوبه شلون تضربها بدون ما تعرف إذا عنده حساسية لو لا. صاحبه قال ما عنده. جيد الدكتور ضابط عسكري ضحك بيه دموع تجري وين دام طبابة عسكرية. دكتور اعتقد مو وقت تعارف الأحسن تشوف شغلك. سكت عنها شوية وقال انت متصوب. اي بطل النزيف. بعد هسه انا بس اخيطها رجله مقصوصة مقطوعة زين عفت عقمتها. اي بس محتاج دم. انا اتبرع بسيطة هسه يشوفون زمان دمك. واهب عام بس عنده لزوجة بالدم. بس عندي لزوجة. ايش قد دمك من اخر عملية؟ 18. مفول اكيد انك جايب. يلا شوف شغله. جاية سيارة ثانية من بغداد على الاكثر جريحين واذا تحتاجون مساعدة انا موجود. ما انتظر يجاوبوا ضحك بيهم. محتاجين شي شباب؟ قالوا لا. عافنا وطلع. طلعت وراه عفتهم قعدت برا بالقاع ابكي. قمت فرحت وراه رمح اندار لي هو يمشي. الباندج كله دم. اغير لك التهي بنفسك مالك شغل بيه. أخذ نظرة علي من فوق لجوا يضحك بأعصاب عبرني ومشي. رحت وراه صعد الدرج بايتين جاي حافي. رمح بدون ما يجاوب فات الغرفة. طبق الباب حيل ورحت وراه فتحته. رمح شبيك؟ طلع برا أحسن. ترى عقلي قامز دين ما ظل براسي ومحمد روحي أحسن لك. اشبيك فدوة راح انزعل تحبين تشوفين المنظر فما حاحكي وياك لا تسوي هيجي. طلع جيجارتين حط هنا بحلقه اثنينهم ورثها وسحب نفس وذب دخان هواي. لبسك شعرك اسلوبك تغلت احترامك هذا كل الناس مو الي. ايش تحكي؟ ضيق عينه ووقف قدام الشباك. شيلي فكرة الزواج من راسك دام بعدنا على البر. بهت وجهي. ايش تحكي رمح مثل ما سمعتي؟ رحت وقفت قباله سحب جيجارة من حلقه وطفيتها بالشباك. تلعب علي انت؟ على شنو شايف نفسك؟ الجبانة مات تضربني ولا تخش بعقلي؟ والطريق اللي شردتي منه وطلعتي منه مثل الشعرة من العين رجعتي رجليك إله وفوق هذا زدتي فوق. حتى بشنو ما افتهمت منك مفهومية ست بلا بويه. عذريني أريد أنام. سد الشباك ووخر الغطا وتمدد وحط يده على راسه ويضحك للسقف. رمح سد الباب وياك. هضمني نزلت دمعتي وطلعت بدون ما أسد الباب. ركضت للحمام الدم على ملابسي وخدي رقبتي. شنو اللي يقصد شبيه سويت حتى هادشي يهضمني ويأذيني؟ بكيت بقهر وقعدت أغسل وأبكي دموعي تجري بحرارة من القهر كانت تطلع من قلبي. كملت وطلعت وأنا ناقعة ماي فتت الغرفة. طلعت ملابسي الاحتياط ورحت للطوارئ هم هوسة. رجعت أشتغل ودموعي تجري وحسبات بقلبي الدفعة الثانية اللي اجوا من أطراف. شو صعدت الغرفة رمح. ضحكت الغرفة فارغة ملابسه ماكو. اتصلت عليه اتصل ما يجاوب. ردت أبكي. دزيت مسج عنده نت متصل ما يفوت على الرسالة. يجاوبني احترق قلبي. دزيت بصمة الماما ما قدر أجيبها. اليوم الدنيا مقلوبة يمنا.
ضميت جهازي وفتت الغرفة، نمت بسريره كله عطر قوي. مديت ايدي احضن المخدة، صابت عيني على الماشة مشمورة على الميز. فتحت عيني ودمعت دمعي ينزل بحرارة. يعني هاي هي. لزمتها بيدي وقمت أبكي بقوة وأشهق شهق وأنا أتنفس عطر اللي بالمخدة والفراش. حتى أنت ما تريدني، حتى أنت عرفتني، ما حد يحبني. قمت أبكي بالنص ساعة أنا على فد دموع ما بطلت، وقفت على حيلي. ضحكت الساعة ساعتين وتنحل ونحل. طلعت رحت الحمام أضحك بروحي وأبكي. شد شقد بكيت وشقد انهضمت. قعدت ورا الباب غمضت وأنا أسمع صوت قطرات الماي. فتحت عيني على أرضية الحمام وقعدت أحسب بالدوائر الموجودة على الكاشي. واحدة اثنين وصلت للمية. أخربط وأرجع عيد، أخربط وأرجع عيد. راسي ظل يون علي. فركت عيني وجفت وبجيت كافي. صارت عيني على السيراميك بخطوط رصاصية. مديت إصبعي وقمت أحسب بيهن لحد ما اختنقت وراسي ظل يوجعني. حسيت دا أفقد عقلي. يا رب اختنقت. بسرعة طلعت رحت الغرفة أفتر يمنى يسرى وطقطق بالأصابع إيدي. مرت الذكريات قبالي، صوت الصريخ والبكي، منظر بنت هاجر. تعبت ما تحملت، وصلت لمرحلة أضرب راسي بالحائط. فزتني صوت شيماء ولد شكو. شنو تضربين راسك بالحائط؟ ولد شبيش تخبلتي عزة؟ ماكو شي ماكو شي. قعدت وهز بنفسي من قدام وهزن برجلي اليمنى. ليش متوترة شجاي ولج؟ ولو أنا ما أبي شي محلوة، يعني لبسي اسلوبي بيشي تخبلين والله شبيج احد حكى عليك؟ انا ما احترم ما يسمعلش صوت والله بس اهدي شبيج؟ وجهك مرة باكر وتضربين راسك تخبلتي يا ما بي اشيش وقت نطلع اليوم. تعبت منين زين؟ ليش بس الشباب يستشهدون احسهم محظوظين يروح يقاتل ويستشهد نياله؟ خطية بس شايفة اهلهم شي يصير بيهم. خطية والله مو مهم، وهذول الأيام ينسون ويتعودون. بس المهم هو يرتاح. أحس فد شي خرافي لما واحد يستشهد ويلاقي ربنا ودمه وفخر يناياله. اسأل اللي استشهد. قعدت قبالي لزمت ايدي ضحكت لها شبيك اليوم؟ ما بي اشي. عفت ايدها وقمت فتحت الكنترول طلعت جنطتي وطلعت لي علج. فتحت شعري ورجعت لميته. قمت أضحك من موبايل إيدي أخذتني. اتصلت عليه مني وما يجاوب. فتحت الواتساب شفته قاعد وما شايف رسالتي. ليش ما تبدأ رمى؟ اتصلت رفض المكالمة. رجعت اتصلت مرة مرتين، اتصلت مرة ثالثة شفته حاضرني. حسيت من صدق قلبي نغزني ووداني انعصر عصر. اتصلت على الخط شفته هماتين حاضرني. انهضمت وانكسر قلبي. أخذت أغراضي وجنطتي وطلعت بدون ما أستأذن. أجرت تاكسي وطلعت البيت. وطول الطريق أنا بس أبكي والرجال يضحك بيه يقول لي شبيك وأنا ساكتة. يقول لي تنزلين تغسلين وأنا ما أجاوب بس أبكي مقهورة. ولازم التليفون اتصل والخط ماكو. حاضرني من كل مكان. وصلت لبيتنا أنا عيوني مرمة وقوة واقف أحس روحي دا تطلع. قبل صعدت لغرفتي وقفلت الباب. طلعت مكياجي كله وقعدت أفتت بيه وأكسره. ما حد يحبني، ما حد يريدني، الكل تشرد مني، ما حد يتحملني، ما حد يحب، ما حد. أنا لو ميتة أحسن. كان أملي بيك أنا كنت أفرح بيك. ما حد حن علي غيرك. ليش ما عافية ليش؟ لزمت جهاز وانطيته حظر من كل مكان. قعدت أبكي. رجعت رفعت الحظر قمت وأنا أحسن مشلولة. قوة أمشي. نمت بفراشي تغطيت شغلت أغاني بالتليفون. لبست السماعة أغنية تعالوا شوفوا يا ناس. أسمع وأبكي وياها وأنا أتذكر كل شي. ما كان عندي أحد غيره. حتى هو راح، حتى هو اللي أذاني ضحكي. ضحكني شوية وبكاني ومن ضحكت شوية بشيت أضعاف. كنت أريد أشكيله، أريد أقوله ليش دا أعيش، شنو سويت، شنو بدأ مني ما أعرف. عافني بدون سبب هضمني قهرني بكاني. نمت أنا ودموع على خدي. قعدت المغرب على دقات الباب. أمي صيح صحت نايمة. وأنا قمت وأنا أشوف عن حالتي بالمراية وحال الغرفة. لزمت جهازي شفت التليفون فارغ من الرسائل. ضحكت الغرفة فارغة من الخياط. شفت بس عيوني شايلة دموع، بس خدودي شايلة أثر لدموعي. بعد بس قلبي شايلهم وما حد شايله. شمرت التليفون أخذت الروب ورحت للحمام. فتحت الدوش وقعدت جوا الدوش والماي دافي غسل كل تعب قلبي.
غمضت وأنا أذكر أيامنا وليالينا بذاك البيت، وشلون غسل وجهي من الخربطة، وشلون شاني، وشلون مسح وجهي. فتحت عيني بسرعة، كملت طلعت وقمت قدام المراية، حطيت الكحل ووقفت أجفف شعري، مسحت حمرة سحرية على خدودي، وشفت بدلت ملابسي وتعطرت على آخر حبة، كففت الغرفة وعطرتها وشغلت الأضوية ونزلت. طلعت الطحين والمواد وقعدت أخلط كيك وحمص الدجاج، سويت الصاج وكملته، ومسحت المطبخ جلفته جلف لحد ما اتكسرت أظافر إيدي. تعشينا وصعد ذبيت حيل على الفراش، نايمة على ظهري صافنة بالتعب ياكل بضلوعي. ضليت أتقلب أريد بس أنامن، ما قدرت أصارع روحي، تعبت رجلي، رجعت لي الحالة، احتاريت شو أسوي. فتحت الفيس وقعدت أقرأ القصص، التهيت بيهم وكل شوية بالي أروح وأرجع، أتقلب وأركز بالقص. تزديت الشيماء تاخذ لي إجازة مرضية، وصلني مسج من رقم مجهول، فز قلبي رفع الحظر. أنا بسرعة فتحت الحظر، عن شفته فاتح الحظر ومخلي صورته الشخصية حفظتها، صار متصور دقايق، صار جاب الكتاب وأنا أضحك بيه وقلبي يدق بقوته. طلعت من المحادثة، وصلتني رسالة 3 نقاط، دزيت علامة استفهام. شافها ما رد وبقى متصل، بقى كل شوية يطلع جاب الكتابة وما يدز شي. آخر شي راح، تركت التليفون، نمت وأنا أكو تعب بقلبي. أخذت إجازة 4 أيام قضيتها نايمة بالغرفة، ما أطلع لا أكل ولا شي. تعبت من كل شي، اختنقت، أحس أن نفسي بلا روح، وبسبب بس أراقبه ينشر وأراقب ظهور صور أسلحة ومقاطع حرب وصور سيارة سوداء، لا أنا حاجي ولا هو، وباقي روحي تنوكل أكل. أحس طق قلبي أسبوع وأنا انولد مرض علي، اشتاقيت وصوته وحيل وتأذيت. بالثنتين بالليل مقابل أغاني وأبش، وصلني مسج رابط أغنية، بسرعة فتحته ودخلت على الأغنية. محمد عبد الجبار أحلفك بالمحب. الفجر التحق عطشان صوتك، أسمع بيها ودموعي تجري. ردت أتصل، ما تحملت أحس أهين نفسي، بقيت للصبح أنا أسمع به تخلص وأرجع وأسمعها. عيني ما غفت، بدلت وطلعت للدوام، بس نزلت فتت للطوارئ، رفعت عيني ضحكت طوله ورف قلبي قاعدين يفتحون الجبس إلو. صابت عيني عليه دار وجهه، نتشمني قلبي، رجعت الرجفة بجسمي، لبس نظارة وطلع بدون ما يباولي. نزلت دمعة على خدي، جدي بكيت. طلعت برا أضحك، واقف لابس عسكري أسود بأسود، فتح باب السيارة وصعد بالصدر ومشت السيارة. تركته ورحت للغرفة مهضومة، بدلت ملابسي وقعدت أشتغل، بس جسد يتحرك، كل شي بيا يوجعني، كل شي أسويه هو باقي براسي. استمرت على هاي الحالة 11 يوم، لا لي ليل ولا نهاري نهار، من الدوام لغرفتي، لا أقعد ولا أحكي ولا أسولف، بس أقف أهتم بنفسي، ماسكات وأكل، أقابل الثلاجة وأكل من قهوي. متت حيل ما ظل عندي طاقتي بدت تخلص. قعدت الصبح ابن عمي عدنا، كان يوم جمعة، قاعد يسولف وعيونه علي، حكى ويا أبويا، أنا عفتهم طلعت. اجت أمي تسولف وتلمح، خوش ولد ومهندس الله يحفظه وحباب كلش. اي والله يا ماما، شنو رايك بيه؟ شلون يعني شنو رايك بيه؟ طلعت الخيار والطماطة اسوي سلطة واضحك بيها، يعني مثلا خوش ولد، اي زين ما اعرفه ما عندي شي وياه، طلبت للزواج شنو رايك؟ وقفت على الثرم ضحكت بيها نعم. قعدت قدامي والله يوم ويعرف بوضعك وخطفك، وقال انا ابن عمها، سترها وغطاها وما يصير خاطرها الا طيب. شنو رايك يا ولو؟ يخطبني؟ اي يا ولي، اي يا ولد. وهنا تعيشون ببغداد؟ قال أجر بيت. ما أدري، أفكر وين راح، وين عايش هو، وين عايش حاليا بغداد، بس بعد التحرير يوقعون وبلكي الله تتحرر والمناطق نخلص من هالضيم. أفكر. نزلت راسي من الطيارة، كملت ثمم وصعدت أهزن برجلي وأفكر. لزمت التليفون، دزيت مسج نقطة على الواتساب، ما عنده نت، دزيت رسالة على الخط، الله يساعدك أنا ابن عمي تقدمني. وصلت، رجعت نزلت، حضرنا أنا وشذا السفرة، وأضحك بي ياخذ نظرات أدري وجهي، هو هماتين يضحك ويتلفت كل شوية. صبينا الأكل وقعدنا، كنا على سفرة وحدة، هو منطلق يسولف، كملت أكل وقمت، ومن وقفت رفع راسه إلي، قمت غسلت ومسحت الطباخ والمطبخ، ولما عين بقيت
عليه شذا. غسلت وجهه وصعدت، شفت 10 اتصالات منه، طقيت وحظر من كل مكان. رحت ووقفت قدام المراية، خطيت الحمرة، طوخ، قفلت الباب وشديت الشال على خصري، لبست هيدفون، قمت أرقص مصري، ألعب، ذبيت طاقتي كلها. شي يصير خليه يصير. يوم ثاني لبست البنطلون والقميص الأسود منقط فوق الرقبة، وكان اسمه سيلفي، ومكياج خفيف وعطري، وجنطتي، وآخر حبة من الكشخة نزلت ريقت، وأنا كلي طاقة. حسيت بشعور الراحة، ما أعرف شلون. بوست ماما وطلعت من سمع صوت السيارة. طلعت، رفعت يدلتي، عدلت حمامتي قدام المراية اللي بالمطبخ، رفعت نظارتي ورحت صعدت بالسيارة، والضحكة على شفايف. رقم كورك اتصل، حضرته. رجع رقم آسيا اتصل هماتين، حضرته. رجع خط أثير اتصل، هم حضرته. فحطني كل شوي اتصل لحد ما وصلت المستشفى. أنا كل شوي أحضر رقم. رحت أبصمت ودرت على الطوارئ أشيك الوضع. طلعت منهم ما حسيت غير واحد وراي سحبني من زندي ويحكي من بين سنونه ويمشي سريع. امشي وحسك ما سمعه، ورب الكعبة يمشي. دفعته، عاصر ايدي، الله يستر. الممرات فارقة، كان انفضحت فضيحة ما صايرة. ايدي شنو لازمني قدام العالم، مخها ما تستحي. قلت لك حسك ما سمعه، وحق محمد ابتلي بيك هس. عصر على ايدي، صحت اخلك ايدي. فتح وحدة من الغرف، كانت غرفة ادوية. صحت بي، انت شنو منو حتى تلزمني؟ هيك احترم نفسك، فاهم مدى اشتغل عندك حتى تأمر بي. قليل أدب بلا أخلاق. دفعني وعيونه طابقين يشعلن. نام قز على سنونه وحكى. شوفي والخلقش، لا تندقين بيه، لين أحرق عرق ساسج، وحق محمد ولسانج هذا إلا أقصه وأنا على سلفاج. أضحك بيه وعينه بعيونه ومهامه، يضحك بغضب. لا تغلط، ما تمت لك، أنا لو شايفني ما عندي والي، ما حد عليك وإلي غير. وسالفة ابن عمك ومال رايدك، رفع حاجبه ورفع نظارته الحادة وتقدم. تنسيها انتي والخلفوش، ولأن لو حطيت السالفة براسي تحملون، تطلعون منها بسلام، تحلمون. تخوصبت، تهدد حضرتك. لا، أنا ما أهدد، أنا أنفذ بس بمزاجي، وبعدين تعالي وابتعد وباوع لي من فوق لجوا. وصوفر. فكيت عيني على وسحها، شغل جاته فضحنا ونفخه جاية هنا. تعرضين جسمك لو شنو بالضبط؟ احتر. بس شافتني أم أخليش تمشين هيك وتشالين، وشغلك كله بين الزلم. شنو بالله دوري؟ شنو دوري؟ احترم نفسك. دفعت، ردت أضرب راجلي لزمني، فر ايدي ودفعني على الباب. دو دوخر. شنو انت شه؟ دفعني أكثر، خنقني، نفخ الجيجار بوجهي وحكى بهدوء بإمكاني. شوف أيام هيجي ما تمشي عندي. أنا تحملت هالأيام كلها، أقول من أرجع أشوفها حاسة على روحها تايبة، مصخمة وملطمة. أجي ألقاك مفرعنة بالزايد. انتي شنو مالك رداد؟ ما عندك والي يتابع لبسك؟ شنو شلون تطلعين هيك؟ أريد أفتهم أخوك وين عنك؟ مالك شغل، لا أنت المسؤول عني ولا إلك علاقة بيه. ألبس، أصيح، أحكي منو أنت؟ قلت أسلوبك وقلت احترامك. أي عيني، هذا أسلوبي وهذا احترامي، كله راجع إلي. أنت ايش دخلك بيه؟ وهذا لسانك لو تقصينه أحس أنت بقى قصة محمد، لا تطلعيني عن طوري، لا بالله الكريم. وننزل القرآن أطلع القضاء والمضى، وأكرهك بعيشتك، لا تحطين راسك براسي. شعليك والله علي، وأكسر خشمك طياح الحظ، وما أريد خوش. تخصبت وضحكت أخذ. تقدم علي بهدوء، وأنا بغيت مكاني، بهت وجهي وأنا مدنقة، وخر عني رجاء. تلمسني، لزم جقابته ونزلها ايدي، طفاها بإيدي. فتحت عيني وبوجع شاقت روحي. دمعت عيني بس ما ضعفت، وبكيت يمه. هيجي قلبي يحترق، وهيجي أباوع عليك، ومظهري يظل ثابت. ذب القطف وقال بهدوء ريري، صحت بي تبرقت أكثر من هذا. هاي كل قوتك؟ أضحك لو نسيت. لا ما نسيت، وقلبي يحترق، حرق عليك، ابتعد عني. ولزم ايدي، فرفعت روحي والله. رحت بدت ابكي
ما متت قمت أفركها، هو داير وجهه، مسح عيني ريام شكو، احكي عدل لا أرجعك، انت شنو ما عندك اسلوب؟ قاعد يفرك براسه ويفتر انا اي ما عندي، لا تطلعين هذا لبسك لابس البدي ولازق عليك، وهذا ذاك هو اسود، حتى طالع اهلك ما شافوك، انتي طالعة ادبسز. والله تذبحوني قطرة دم ما تلقوا بيا رفعت عني، ولك شنو ما تستحي انت؟ والله حرامات اضيع وقتي وياك. بدت اطلع، رجع سحبني وعصب ايدي وصاحب صوت مسموع: اذا طلعت يا ريام والقرآن شغلك تنسيق واخليك حتى للشارع ما تطلعين، لا تخليني اتصرف وياك غير تصرف بعدتي، على ما بخيلك اركبه دولي. سحبني وطبق الباب، هاي عن يمن دولي، ضربني راجلي، فكيت عيني على وسعها، سد الباب. انت انت منو تضربني؟ لك انت منو؟ يلا تعاي اخذي حقك، يلا اخذي حقك وغصب عنك. لك انت منو؟ انا ابويا ما مد ايده علي، تجي انت تضربني؟ اي اجي انا، الله ياخذك لك. دفعته، ما كفاك اللي سويته، اللي جاي هسه تتحكم بيه وتحاسبني؟ انت شنو شايف نفسك وتتمادى علي؟ دفعته انت منو تتمادى جاوبني. ابتسم حبيبك، تخسه، ضحك وصوت مسموع، نار واشتعلت بيه. لا تضحك لا تضحك. أخذت المغذي شمرته عليه، ضحك، ضحك عليه، شمرته عليه ضحك. الأيام تعاي اي اجيبي، خايفة منك، انت واحد نذل تحلم اقبل بيك، واحد مريض نفسي، روح عالج روحك، مريض حقير بلا اخلاق، اضحك مريض بيك هايم بيك ريام. شفت عندك خلل نفسي، مريض. شمرت الجنطة عليه فقد قمت أضرب بي جبانة، انتي جبانة وما تاخذين حقك، ولو تعاي يلا تعالي. طابت منه سد حلق، ضربت راجلي وظليت أضرب وأدفع بصدره. لك كافي. بجيت تذكرت اللي سواه بي، تذكرت تعبي وقهري، هضمتني ودموعي. ليش هيجي أنا؟ ليش أنت هيج؟ أنت مريض، أنت واحد مخبل، أنت كلب، أنت حقير. عن أهلك على الساعة اللي خلفوك بهيها، على الساعة اللي خلفك حيوان. بقيت أحكي وأضرب بيه وأشهق وهو ساكت، ما نطق تعب. أريد أقعد بالقاع، سحبني الحضن وعصمني، عصر قمت أبكي وأشهق وهو يمسح على شعري. إيش عوفني عفته، جربت عفتك ورجعت وأنا عطشانك، كل أعضاي عطشانة تريدك. رفعت راسي إلو لزمني من وجهي، مسح خدي من الدمع. كافي تبكي ابني انت، بجه بجن بخلافجه امسح رمش وابوسهن. دنق علي باس قصتي يبيهم، اريدو ايدو على خصري. تحبيني؟ دنقت، هسه ارتاحيت من خليتك، تعبتيني وتحجين. ادري لو اشقد بحجاية تحجين، وعفتك براحتك، بس شفت الموضوع عن كتم ما نحكي. ايش سكتي يا روحي وحق محمد أحبك، وأنا ما عندي غيرك، تعبتيني. دفعته، رجع سحبني من إيدي، ريمتي ها، سحبني من إيدي، لزمت السترة مالته، بجيت نفس الأطفال، عصاني أكثر يبي. رفعت راسي عليه، عيونه ضحك بي دبلانة ريهم، بحرقة سريعة دنق عضني بخدي. رجعت عطت بي لك كافي وجع. أضحك، آسف عبالي صمون لك، والله جنة عجين. شنو هالخد بالله، خلي أذوقه مرة لخ. شو صابت ملوحة بحلقي؟ دفعته، ضحكت وضحك وياي. ليش سويت هيك بيه؟ اتنرفزك حتى تحجيني بقلبك. انت شنو والغران مريض؟ ادري ايامها راضي بلا حجاب، حبيتك بس لبسك كلش ما راضي عليه. ام محمد طالعة من بيتنا ترى، بس بيتكم شي وبيت قلبي شي انت. حرام وذيبة. ابتسمت، بعد ممنوع تمد ايدك عليه. تجري عدل، جري عدل، ما يصير خاطرك الا طيب. عدلت نفسي اريد اروح على الشغل، تاخرت وراي مرة. ريام لبسك بس اليوم والله. رجع باوعلي من فوق لجولك والله. قمت امطق، شنو يعني ثانيا لا تباوع هيك عيب؟ شنو ما تستحي؟ لا ما استحي قدامك. طفت الكهرباء اهو طفت، يلا نطلع يابا مو وقتها. بدت افتح الباب مقفول، هاي بس لا انقفل علينا، هنفضح من وراك.
لا ما حسيت، غير صرت يهمس بإذني، كزبرت وخفت. صعدت الحرارة بجسمي من أصبعي لعيونه، بقيت جامدة مكاني. همست بصوت هادئ وناصي يشاومني القفل عني. بصوت يرجف عافية نطلع. دنق راسه على شعري، سحب نفس قوي بعده بهدوء. رمح. همست بعد وهو يبعد شعري. صارت حرارة أنفاسه غريبة. روحه عافية وخر. ابتعد، سحبني حيل وضم راسه رقبتي. شهقت. همست رفعني. هلكني حبك هلكني. لمعت عيني ايدي على راسه حسيت يبوس وعلى رقبتي كزبر. جلدي غمضت عيونه حارة. أحس نار اتجمعت بعيوني. قعدت يدق حيل قلبي يدق حيل. ابتعدت بهدوء. هو يبوس رقبتي بهدوء ومشى الحنشي وأنا جامدا مكاني. عض حنشي وباسه. لزم ايدي وباس أصبع حجى بصوت مبحوح وهو يهمس. اليوم الحجية تجي تخطبك. رفعت نفسي، صعدت على رجله. همست دنق. ابتسم دنق وهو همس بهدوء. شنو؟ مديت يدي على خده وبست وشفتي على خده. همست أحبك سيدي. نزلت نفسي بقى كامشني من خصري وأنا مدنقة. بس هالمرة همس شنو؟ لزم راسي بهدوء. أحبك حيل أحبك. وباسني وهو ينطقها. جمد كل شي بيه. صار النبض يدق براسي. هو على هذا الحال وإيده على رقبتي ترجف. همس برجفة. أحبك أحبك.